بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم. النهارده يا جماعه باذن الله معانا فكرتين جامدين جدا ان شاء الله هيعجبوكم. لو عندكم كرتونه زي دي يا جماعه كانت كرتونه بتاعت موتور بتاع نافوره كنت جايبه، فابتديت ان انا استخدمها في حاجه مناسبه. تمام. اول حاجه بتجيب الكرتونه، بتبدا تجيب اللي هو الدبل بتاعت الستاير، طبعا كلنا عارفينها. بتبدا تعلمها وتعمل 3 فتحات من الجنب ده وفتحه من الجنب التاني، طبعا والجنبين التانيين متقفلين. بعد كده بتدهنها كلها سبراي او دهان مائي، ولكن يفضل سبراي. بتبقى معانا بنفس الطريقة دي. الفكرة دي سهلة جدا جدا وما فيهاش اي مشكلة وعملية جدا جدا. تمام. نبدأ بعد كده نركب الدبل اللي معانا. بتركب طبعا بتركب ضغط، بتبقى ماسكة كويس جدا. تمام. كان عندي ستيكر صغير برضو ركبته، لقيت شكله مناسب فصوت التأمير وركبته بقى شكله مناسب جدا وشكله كويس. بعد كده بحط فيه المشترك. طبعا دي خطوة مهمة جدا والمفروض كلنا نعملوها، عشان خاطر المشترك دايما ممكن يسبب لنا بعض الإزعاج عشان الأطفال. ممكن طفل مثلا يحط صباعه مثلا أو يحط أي حاجة مسمار كلام من ده يحطه في المشترك، فده بيداري الموضوع خالص وبيخلينا في أمان أكتر. طبعا هي فكرة سهلة جدا وشيك، مش مفيهاش أي مشكلة خالص. إن شاء الله الفكرة اللي جاية ديت جامدة جدا وشكلها وتشطيبها ممتاز ممتاز، نفس الاستخدام ولكن بشكل مختلف وبطريقة كويسة. لايك بقى عشان الفكرة اللي جاية دي حلوة بإذن الله. تمام. يلا بينا نبدأ. بعد كده نجيب الكراتين. طبعا شغلنا بالكراتين مفهوش أي حاجة بنشتريها، يعني الموضوع كله من البيت والخامات كلها من البيت زي ما احنا متعودين. تمام. بنبدأ نجمع الكرتونة دي، بنعملها زي الكرتونة اللي احنا عملناها قبل كده، ولكن دي حجمها اكبر شوية. طبعا انا عملت دي ودي بحيث ان انت عندك كرتونة جاهزة مفيش مشكلة، ما عندك كراتين متقطعة هتبدأ تجمع وتعمل بيهم كرتونة زي الجاهزة. تمام. بنلزقها برضو بنفس الطريقة بالتب ده اللي هو اللزق الورقي وخلاص. بتبقى ماسكة معانا كويس جدا مفيش اي مشكلة بإذن الله. ممكن تجمع برضو بالغير الابيض لو ما عندكش مسدس شمع مفيش اي مشكلة. جمع الكرتونة كلها. طبعا الفكرة الاولى فكرة سهلة جدا، دي فيها شوية شغل بس في الاخر بيطلع الفينش بتاعها ممتاز ممتاز. تمام. بنبدأ نعلم عليها تلات بيبان بنفس الطريقة، باب كبير وباب في الجنب او اي شكل انتوا حابين ان انتوا تعملوه مفيش اي مشكلة بإذن الله. وبرضو بنبدأ نلزقه باللزق اللي هو الابيض. هو اللزق الابيض ده بيظبط معانا الموضوع، لان هو انت ما بتحتاجش ان انت تمعجن او تسد الفراغات دي، فهو بيقفل الموضوع خالص. بعد كده ببدأ اعمل باب يتقفل ويتفتح زي ما انا عاوز. تمام. دي كانت عندي الكماليات بتاعت القفل فركبتها. طبعا هي كبيرة شوية ولكن الموجود انا اشتغلت بيه مفيش اي مشكلة يعني. بجمعهم وبيبقوا قطعتين مع بعض. خلاص كده بحتة قماشة ببدأ احطها في الغير الابيض. القماشة دي لقيت شكلها كويس وفيها بعض التعريجات الجميلة كده فابتديت ان انا استخدمها معايا في الشغل ده. بفردها بنفس الطريقة. طبعا الموضوع بالنسبة لكم مفتوح، يعني عايز تعمل السقف جبلون، عايز تعمله دور تاني، عايز تعمل اي شغل فيه مفيش اي مشكلة. هنا ابتديت ان انا اعمل البرواز بتاع الباب او الداير بتاع الباب اعمله بعجينة السيراميك. طبعا برضو ممكن تعمله بعجينة السيراميك، ممكن تعمله بالكرتون، ممكن تعمله بكراتين البيض، ممكن تعمله بالخشب اللي هو خافض اللسان. كل الاختيارات دي مع حضراتكم والموجود عندك اتعامل بيه واشتغل بيه مفيش اي مشكلة. وان شاء الله اهم شيء اللمسة والفينش بيطلع كل حاجة كويسة. دي اهم من الخامات نفسها. بعد كده عملت برضو بعجينة السيراميك دواير ورصيتها جنب بعضها، وطبعا ده اختياري، انا عملت برواز بحيث انه يبقى شكله مناسب وشكله كويس. تمام. بعد كده بدهن بقى الجزء اللي هو تحت او الارضية،
وجبت اللي هو الكراتين البيض زي ما قلت لكم دلوقتي. باخد الجزء اللي فوق، باخد اي جزء من كرتونة البيض، الجزء اللي هو اللي بيبقى خشن هيبقى وشه فوق، تمام. وبعمل دواير صغيرة وببدأ ارصها على الغيرة اللي انا حطيته. يا رب يكون الموضوع سهل لحد دلوقتي. تمام. برص كلها في كل الجناب، تمام، لحد ما بتنشف خالص براحتها. بعد كده بدهنها سبراي، ما عنديش سبراي بدهنها دهان مائي اسود. تمام. الاسود كويس عشان شغل التبتيم بيبان فيه وبيبقى شكله ايه، بيبقى شكله جميل في الاخر. تمام. بعد كده ببدأ ابتم بالالوان اللي انا عايزها. الالوان دي براحتكم، كل واحد بيبتم بالالوان اللي هو عاوزها. في الوان بالنسبه لي مفضله انا بحب اشتغل بيها، لان بحب الفينش في الاخر يطلع بنفس الايه، النمط او الطبع اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. تمام. ببدأ بعد كده ابدأ ايه انظم الموضوع شويه، وابدأ ايه اظبط الشكل اكتر والتفاصيل اللي هي الصغيره دي. كده خلاص خلصنا. بعد كده اهم شيء الورنيش المائي عشان خاطر يحافظ على اللون ويديني لمعه كويسه. وببدأ بعد كده عندي مشترك كبير، انا عندي 2، حطيت المشترك الكبير في ديت وعملت التانية للمشترك الصغير اللي هي الفكرة الاولانية. تمام. بعد كده بحط المشترك الاول، وبعد كده بحط الفيشة بتاعته من الجنب او من الباب الصغير اللي انا عملته في جنب، والتلاتة دولت بحطهم من ايه، من التانية، من اللي هي التلاتة اللي انا عاملهم. طبعا الموضوع ما مش صعب خالص، موضوع سهل. حابب تعمل الاولى تعمل، مفيش مشكلة، وتعمل التانية. هي الاولى طبعا سهلة عن التانية، ولكن دي شكلها جميل جدا، عجباني بصراحة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. ويا ريت تابعونا على قناة جات لي فكرة، هينزل عليها بإذن الله مشاريع المكن قريب بإذن الله. هنعمل سلسلة كبيرة جدا للناس اللي مهتمة بالمشاريع، بالماكينات المنزلية والماكينات الكبيرة وخطوط الإنتاج. هنتكلم في كل حاجة بالتفصيل زي ما موضح في الفيديو اللي قبل كده على قناة جات لي فكرة، القناة الاحتياطية بتاعتنا. إن شاء الله تتابعونا عليها وتعملوا شير ولايك للفيديو ده والفيديو التاني، وان شاء الله باذن الله اللي بيدور على مشروع يلاقيه، ويكون الفيديو مفيد بالنسبه لكم، ده اهم شيء. وما تنسوش اللايك والشير وتسيبوا لي كومنت ضروري عشان انا بحب اشوف كومنتاتكم. ويا ريت تقولوا لنا انتوا بتتابعونا منين، عشان خاطر انا بحب اعرف انتوا منين واتعرف عليكم اكتر. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. شكرا جدا جدا جدا، واي سؤال انا مع حضراتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.